بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصائر وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل شيء في الدنيا نعمة من الله عز وجل، السمع، البصر، الهواء، الصحة، العافية، المال، الذرية، كل ما نعيش فيه هو نعمة من الله تبارك وتعالى. ولكن غاية النعم وتاج النعم ودرة النعم وغاية كل نعمة في الوجود أن يجري الله على لسانك صلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم. السبب أن حب النبي رزق يتنزل على قلبك على قدر ما فيه من بياض، فكلما زاد بياض قلبك كلما كانت حصتك من الصلاة والسلام على رسول الله أكثر. ولذلك الصحابي لما يجي عند النبي عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله، كم أجعل لك من صلاتي؟ يعني لما أدعي لنفسي كم أدعو لك؟ فقال: ما شئت، أنت حر. فقال: أجعل لك ربع صلاتي، يعني كل 3 أدعية لي أجعل لك الرابعة، اللهم ارزقني، اللهم ارحمني، اللهم اغفرني، اللهم صل على سيدنا محمد. قال: وإن زدت فهو خير لك. قال: أجعل لك نصف صلاتي، دعوتين لك ودعوة لي ودعوتان لي. قال: وإن زدت فهو خير لك. قال: يا رسول الله، أجعل لك كل صلاتي، بدل ما أدعو لنفسي أدعو لك. قال: إذن تكفى همك، يقضى دينك، يغفر ذنبك. نحن اليوم بحاجة أن نصلي على رسول الله ليستنير بالصلاة على رسول الله بيوتنا وقلوبنا وعقولنا وأطفالنا وزوجاتنا. نحن اليوم بحاجة أن نصلي على رسول الله، لأن الله تبارك وتعالى إذا صليت على رسول الله صلى الله عليك. من صلى علي مرة صلى الله بها عليه 10. هو الذي يصلي عليكم الله وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. اليوم الظلام الذي تعيش فيه البشرية، الظلام الذي تعيش فيه الأنفس، الظلام الذي تعيش فيه الأسر، الظلام الذي تعيش به المجتمعات، بحاجة إلى الأنوار الإلهية. والأنوار الإلهية لا تتنزل إلا على قدر من يصلي على رسول الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته. كم عدد الملائكة؟ أطت السماء وحق لها أن تأط. الأطيط هو صوت الخشب إذا عليه حمل ثقيل. أطت السماء وحق لها أن تأط، ليس فيها موضع شبر إلا وفيه ملك ساجد أو ملك قائم. هؤلاء الملائكة وما يعلم جنود ربك إلا هو. هؤلاء الملائكة الذين يدخلون إلى البيت المعمور يدخل منهم كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه مرة أخرى. وما يعلم جنود ربك إلا هو. عددهم، كثرتهم، أشكالهم، ألوانهم. سألت ربي أن أرى جبريل فرأيت مخلوقا عظيما معلقا ما بين السماء والأرض، باسطا جناحيه قد سدت ما بين المشرق والمغرب. مخلوق عظيم له 600 جناح. هذه الملائكة كلها تصلي عليك إذا صليت على رسول الله. ولذلك البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي علي. أغمض عينيك عن رسول الله لتتخيل الدنيا بغير وجوده. ظلام، ظلم، كبرياء، استكبار، استعباد. أنقذنا الله به من الظلمات إلى النور. كانت الدنيا مقطوعة الإضاءة إلا الإضاءة المادية، أما نور القلوب فلا يتنزل إلا بذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك البركات اختفت يوما اختفت مجالس الصلاة على رسول الله. لما اختفت مجالس الصلاة على رسول الله من بيوتنا، من مساجدنا، من طرقاتنا، من أسواقنا، من تعليقاتنا، فقدنا البركة. اليوم كلنا بحاجة الصلاة على رسول الله لتشهد لك بها جدران مسجدك وجدران بيتك. بيوت المسلمين اليوم كما ترون إلا من رحم ربي. نحن بحاجة أن نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيوتنا. أسمع بها نفسك، طهر بها جسدك، طهر بها روحك، سمعها لزوجتك، لأولادك، لبناتك، لحيطان بيتك. لأنه ما من موضع سجود إلا ويأتي يوم القيامة حتى يشهد لك، يقول: يا رب إن عبدك فلان قد سجد فوقي
وتشهد لك السماء. الله قال عن آل فرعون: فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين، حتى تشهد لك بيتك أنك كنت تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى تطرد الشياطين، تتنزل الرحمات، تتنزل البركات، تأتي إليك الملائكة، فإن الله قد وكل بك ملكان يبلغان الصلاة على رسول الله. قال رسول الله: وكيف تبلغك الصلاة وقد أرمت، يعني مت؟ فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله قد حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء حتى ترفرف روح رسول الله في بيتك، حتى تحصل لك البركات وأنت تدخل إلى بيتك أكثر من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من صلى علي مرة صلى الله بها عليه 10. كل مرة تصلي على رسول الله يكتب لك 10 حسنات، يحط عنك 10 سيئات، ترفع 10 درجات، تشتغل الملائكة بالسلام والصلاة عليك. ما من مسلم يصلي علي إلا رد الله علي روحي حتى أسمعه فأصلي عليه. حفظ النبي صوتك. قال: يا أبا هريرة يا أبا ذر إني سمعت خشخشة عليك في الجنة. النبي الذي حفظ طريقة مشية أبو ذر، حري بك أن تحفظه صوتك بكثرة الصلاة عليه. ما من مسلم يصلي علي إلا رد الله علي روحي حتى أسمعه فأصلي عليه. أكثر من الصلاة على رسول الله. إن الصلاة على رسول الله بركة في الدنيا، بركة في الرزق، بركة في العائلة، ثم عند الله تجد الأثر. هذه من القوانين الغيبية. فقلت: استغفروا ربكم إنه كان غفارا. شو دخل الاستغفار أن يكون بموضوع المطر؟ قوانين غيبية. كما هنالك قوانين كونية، ذرتين هيدروجين وذرة أكسجين يعطيك جزيء من الماء، هذه قوانين كونية. وهنالك قوانين غيبية نحن بحاجة أن نأخذ بها. رقم 1 الصلاة على رسول الله. ولذلك مشايخنا علمونا قالوا: استغفر ثم صل على رسول الله ثم قل لا إله إلا الله. استغفارك تخلية، خلع لأثيابك المتسخة، وصلاتك على رسول الله تحلية، لبس لملابس جديدة، ثم تترقى بأن تنطق بكلمة التوحيد فتكون مكتملة من حيث الظاهر والباطن. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجري الصلاة والسلام على ألسنتنا لتبلغ نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم فيشفع لنا وتتنزل علينا بركات ذكره صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأحبته إلى يوم القيامة، وسلم تسليما كثيرا.